الله معكم، الله يساوي فيكي مثل ما عم تعملي فيهم. عملتي لي عبرة. صرت لك نفس رضوان. ليش؟ شو انا سويت لهم؟ هن ما فقيرين، هن عندهم اهل. لا، هاد بيتهم وانتي بتعملي فيهم هيك، وامهم وابوهم ماتوا وراحوا على المستشفى. ايه. ما بقى يرجعوا. واذا ما اعطيتهم، واذا ما اعطيتهم ايش بده يصير؟ ما بصير تعملي فيهم هيك، الله لا يساوي فيكي مثل ما عملتيهم. وقت اجا وقت وصلنا على الحديقة لازم تجيبي دونات وحدة تقسميها بالنص وتعطيهم وحدة للصبي وحدة للبنت، هيك الله بعدين ما بيساوي فيكي هيك. حرام تعملي هيك. ايه، وشو يعني اذا ما اعطيتهم ايش بده يصير؟ الله يساوي فيكي مثل ما عم تعملي فيهم، راح يساويكي شحاتة. ومين كتب لي خطأ؟ الحسنات السيئة هون والملائكة الحلوة هون، قصدي الملائكة السيئة هون وملائكة الحلوة هون. هون الملائكة السيئة حطت لك خطأ، هيك بتعملي؟ حطت لي خطأ؟ ايه، خطأ سيئة. ايه، يعني هلا انا الحق علي اني انا ما طعميتهم؟ ايه. ايه بس كانوا قلال. كانوا قلال دوبهم كفونا. لازم يجي شوفي في النص، كل ما حدا اجى تقولي لهم استنوا شوي. هديك الملك المرة عطيتهم كيس بطاطا، الله لا يرزقها، ملائكة الحلوة حطت لهم جيد.